شغال. دكتور مين ده اللي قالك مش شغال؟ ده بلازمتي انهم روبوتات. ما انت هتعرف منين الروبوتات؟ سواء اركن واجي احكي لك. زباين هم. في قرية اسمها كوم الجتة كان عايش أهلها في سعادة وآخر منجح. البيت جنب البيت، الشكل واحد، حقوق متساوية، و100 فل و10. بلد أمان، أكلك وشربك وكل حاجتك بتجيلك لحد باب البيت، وشغلك كمان من البيت. لكن كانت عايشة تحت قبضة أمنية مشددة بتحميك بس ما بتتفهمش في أي غلط. دوريات حراسة مشددة بتلف ليل نهار بتأمن البلد تحت قيادة البكباشي مكرو أبو البلعيم. وده بقى راجل غشيم ما كانش بيتفاهم، وسموه أبو البلعيم عشان لما كان بيزهق من حاجة ولا من حد كان بيبلعه. لا مش بيبلعه في الكلام، لا ده كان فعليا بيبلعه. اللهم صل على النبي، بلعومه يساعي البرتقان حتى. وعشان يبقى مطمن اكتر كان متفق مع اهل البلد اي حد فيكم يحس بخطر يرقع بالصوت الحياني، ولو عرف يطلع بره يعمل لي اي علامه بس على باب البيت وانا ههجم على طول واخلصك منه. عشان كده كل بيبان بيوت البلد كانت معموله من خامه MHC المستورده اللي بيبان فيها اي علامه، وبين كل شارع والتاني كان لازم تلاقي كمين بقياده الامين ابو الغصون الدندراوي. وده بقى راجل طويل كده وفرع ولا غصون الشجر، وكانوا مسمينه العصفوري. ده ليه بقى؟ لانه كان اول ما يشوف حاجه ما بيتبلش في بقه فوله، جاري يطلع الموبايل ويتصل بالقيادات يبلغها. ده غير دوريات الجيش الابيض بقى اللي بتلف حوالين البيوت وفي الشوارع ليل نهار. لا مش الجيش الابيض بتاع الدكاتره، لا ده جيش حقيقي بس لابسين ابيض. ده غير مجموعه روبوتات كده مسمينها الاجسام المضاده، عماله تلف في الشوارع، كل مجموعه فيهم شايله صوره معتدي اعتدى على البلد قبل كده، وقاعدين يدوروا عليه عشان لو لمحوه هم متخصصين في قتله هو بالذات. وبالتالي اي محاوله اقتحام كانت بيتم ابادتها عن بكره ابيها يا فندم قبل ما تبتدي. وفي يوم من الايام عيل طالع في المقدر جديد من عيله مسجله خطر كلها، عيله ابو الكراويل، جمع رجالته وهجم على بعض بيوت البلد. ولان الروبوتات مش معاها صورته لانهم اول مره يشوفوه ما اعتداش علينا قبل كده، عرف يزوغ منهم وينط على بعض البيوت ويقدر يدخلها. اهل البيوت عملوا اللي عليهم وهاتك يا صويت وفتحوا الشبابيك وقعدوا يرقعوا بالصوت زي ما وصاهم ابو البلعيم. واللي عرف منهم طلع يجري على بيبان البيوت وقعد يعمل علامات عايزين يقولوا احنا في خطر. طبعا كل رجال الامن سمعوا الصويت ده والجيران كمان، وكان اقرب واحد عمك ابو البلعيم اللي ما يقبلش ابدا يحصل اي مشاكل او اي هرتله في الشفت بتاعه. وزي ما انا حكيت لكم عليه بيبلع اي شيء، كان لما بيشوف علامه على اي بيت يكسره ويدخل يبلع الاخضر واليابس. لكن رجاله ابو الكراوين كانوا كتير وقدروا يحاصروه، لكن في اللحظه المناسبه قدر يتدخل قوات التدخل السريع من الجيش الابيض، وكانوا متدربين على عمليه احضن عدوك وفجر نفسك، وقدروا فعلا يتخلصوا من جزء كبير من المعتدين. لكن لسه المعركه كانت لسه دايره في دخله عمك ابو الغصون الدندراوي اللي اول ما شاف المنظر قدامه دار على عقبيه واخرج في حركه بهلوانيه تليفونه والكاميرا اوبو فون، وراح لاقط صوره للمعتدين وبعتها في ثانيه للقيادات. الصوره وصلت للقيادات، سعاده اللواء تيل الليمفاوي واخوه العقيد بيه الليمفاوي ولاد الحاج عقده كبير عائله العقد الليمفاويه. العقيد بيه الليمفاوي اول ما وصلته الصوره فتحها على الجهاز الكمبيوتر بتاعه وقعد يدور عنده في الملفات هل في ملف للشخص ده ولا لا، بس للاسف ما لقاش. الواد لسه جديد، صفحته لسه بيضة، مش مسجل خطر عندنا. كان بيدور على ملفه عشان لو كان الراجل ده اعتدى علينا قبل كده يطلع الروبوتات المتخصصة في قتله شايله صورته وتطلع عليه على طول تخلص. ما احنا مش هنستنى لحد ما نعمل روبوتات جديدة دلوقتي. بس للأسف الولد طلع صفحة سوابقه بيضة، ولأن موضوع تصنيع روبوتات جديدة هياخد لسه وقت مش أقل من 5-6 أيام، قال لأخوه اللواء تيل الليمفاوي خد اي روبوتات قدامك حتى لو مش متخصصه وخد رجالتك وتوكل على الله، الموضوع لسه هياخد وقت. وما تقلقش انا هشتغل من دلوقتي على تصنيع روبوتات متخصصه للواد المجرم ده. واخد وضع الاستاذ نبيل الحلفاوي وقعد يخرم في العسليه. سياده اللواء تيل الليمفاوي كان راجل صعب، خد التليفون من اخوه كلم الدندراوي قال له يا دندراوي يا ابو الغصون مش عارفين تسيطروا على شويه عيال، ده عيال خضرة لسه ما طابتش. قال له سعادتك احنا مش مقصرين، بس اللي عم مستخبيين في البيوت واحنا ما معناش امر ان احنا نفتش البيوت اللي ما عليهاش علامات. ولان اللواء تيل الليمفاوي كان وضعه يسمح له يدخل اي بيت حتى لو ما عليهوش علامات، خد رجالته وراح فتش كل بيوت المنطقه
وقدروا فعلا يطلعوا العيال المستخبية فيها ويسيطروا على الوضع تماما. وكان لما بيلاقي بيت في عيل من العيال دي كان بيفجره بالليل. وفي خلال وقت بسيط كان الأمن رجع استتب تاني في قرية كوم الجتة. وبعد فترة أقل من 10 أيام كان في روبوتات اتصنعت جاهزة ومستعدة ومتخصصة للعيل الطايش اللي جه عمل هذا الاعتداء علينا. ومرة تانية بيكتب رجال المناعة البواسل ملحمة جديدة في ملاحم دفاعهم عن قرية كوم الجتة. وبكده نعرف ان اللي بيحدد نتيجة معركتنا مع ابو الكراوين او غيره من الفيروسات مجموعة عوامل. اولها عدد الفيروسات اللي دخلت علينا او كم المعتدين اللي دخلوا علينا او اللي بنسميه الفيروس لود. تاني حاجة مدى يقظة المناعة الباسلة ومدى جاهزيتها. ثالث حاجة سرعة تدخل قوات المناعة ومدى تحفزهم. رابع حاجة قوة البيوت والشوارع ومدى جودة تأسيسها بتاعة البلد اللي داير فيها المعركة دي، لأن المعركة دي ممكن تنتهي بخسائر في البلد نفسها. وبكده لو انتصرنا على أي فيروس الموضوع بينتهي بواحد من 3 سيناريوهات. أول سيناريو إن يتبقى عندك روبوتات متخصصة كتير متخصصة في قتل الفيروس ده اللي هي الأجسام المضادة، ودي بتبقى عايمة في البلازما وباقية معانا العمر كله، زي اللي بيحصل لو انت اتصبت بالحصبة. الأجسام المضادة اللي بتطلع معاها بتفضل معانا مدى العمر وصعب جدا تصاب بيه مرة تانية. تاني سيناريو ان يطلع روبوتات متخصصة لقتل الفيروس ده او أجسام مضادة بس كميتها مش كبيرة ومش هتفضل معانا العمر كله، هتفضل شوية وتختفي، والمدة اللي بتفضلها دي بقى بتختلف من فيروس للتاني وساعات بتختلف من شخص للتاني. ثالث سيناريو بقى ان وجود الأجسام المضادة او الروبوتات المتخصصة دي ما يبقالوش اي لازمة، يعني موجود مش هيفرق. وده لسبب بسيط، ان الروبوتات دي بتبقى طالعة معاها صورة المعتدي، والمعتدي ده بيعرف يغير شكله وبيعرف يحور نفسه او بيحصل له ميوتيشن، وبالتالي ما بنقدرش نتعرف عليه تاني مع انه هو نفس المعتدي. طب بالنسبة بقى لحالة الكوفيد 19 ايه اخبار بقى الاجسام المضادة وهتقعد معانا قد ايه؟ لا الله اعلم بقى، لا بجد فعلا الله اعلم، لان ده فيروس جديد ولسه محتاج تقييمه ان احنا ندرسه ولفتره طويله كمان عشان نقدر نحدد ان كان هيطلع له اجسام مضاده وكمها وهتقعد قد ايه. وده بيتم على عينات باعداد كبيره عشان نقدر نحصرها ونقدر نقول ان الفتره اللي هيقعدها هتبقى قد كده. انما نقدر نقيس على قرايبه، يعني ممكن ناخد حد من عيلته ونشوف ان كان بيطلع له اجسام مضاده ولا لا وبتقعد قد ايه. هناخد مثلا ابن عمه لازم السارس، وده فيروس برضو من عيلة الكورونا، وده الأجسام المضادة اللي بتطلع له بتفضل في الجسم لمدة 24 شهر. وابن خالته الميرس اللي برضو من عيلة الكورونا، الأجسام المضادة اللي بتطلع له بتفضل لمدة 36 شهر. أكيد دلوقتي زمانك عمال تقول أنت عمال توديني وتجيبني وتوديني، طب إيه علاقة الموضوع ده بالبلازما؟ بص يا سيدي الناس، أنت مع كل دقة في قلبك فيه 5 لتر دم بيتحركوا، قلبك بيضخهم في جسمك كله ماشيين في عروقك. الدم ده بقى عبارة عن كرات دم حمراء وكرات دم بيضاء وصفائح دموية وحاجات تانية كتير عايمة في سائل أصفر اسمه البلازما. والسائل ده بقى بيمثل تقريبا 55% من حجم الدم، وبيتكون من 92% ميه و7% بروتينات زي الالبومين ومضادات التجلط والاجسام المضاده وغيرها من البروتينات. الاجسام المضاده بقى بتمثل تلت ال7% دي، وال1% الباقي بقى بتبقى عباره عن سكر على دهون على معادن على فيتامينات على هرمونات، تشكيله حلوه كده من عند فتحي البشبيشي. يبقى من الاخر لما بحقنك بالبلازما انا كده بديك معاها اجسام مضاده ضد مرض معين. يعني انت لو عندك فيروس معين وانا قدرت اجيب لك بلازما فيها الاجسام المضاده بتاعه الفيروس ده، فانا بساعدك انك تتخلص منه وتقلل اعراضك وقلل نسبه الوفيات. اكيد برضو بتقول دلوقتي اما هي حلوه كده ليه ما بيقولوش عنها ان دي العلاج بتاع فيروس كورونا وبيصنعوا منها كميات كبيره ويوزعوها على الناس؟ لا يا صديقي الباحث عن الحقيقه، الموضوع مش بالسهوله دي. في مجموعه عوامل كتير بتحدد مدى فعاليه البلازما دي وقد ايه هيكون لها تاثير عليك. اول حاجه سن وجنس المتعافي اللي احنا اخدنا منه البلازما دي. تاني حاجة سن وجنس الشخص المصاب اللي احنا هنحقن له البلازما دي. تالت حاجة امتى اخدت البلازما من الشخص المتعافي ده، لاني لو اخدتها بدري هتكون لسه الاجسام المضادة ما تكونتش اللي هي الروبوتات، ولو اخدتها متأخر هتكون نسبة الاجسام المضادة دي قلت فيها وبقت اقل فعالية. رابع حاجة امتى اديت البلازما دي للمريض، في انهي مرحلة، في مرحلة هجوم الفيروس وانه لسه بيدخل الجسم ولسه متواجد في الدورة الدموية بتاعته، ولا خلاص كان تمكن من الجسم ودخل جوه الخلايا وبدأ يأذي فيها، ومدى الأذية اللي هو تسبب فيها، وهل تكونت على أساسه أي مضاعفات ولا لسه. خامس حاجة مدى شراسة المرض عند الشخص اللي هحقن له البلازما. سادس حاجة مدى قوة المناعة عند الشخص اللي اتبرع بالبلازما،
لان كل ما كانت مناعته اكبر واقوى ويقظه اكتر كل ما هتفرز اجسام مضاده اكتر، وبالتالي هتكون البلازما بتاعته غنيه باجسام مضاده اكتر للفيروس ده. سابع حاجه، هل في امراض تانية موجوده عند الشخص المتبرع او الشخص المتلقي زي الامراض المزمنه التانية ولا لا؟ واهم نقطه، هل فصيله دم المتبرع ماشيه مع فصيله دم المتلقي؟ هتقول لي طبعا، طب وايه علاقه فصيله الدم بموضوع البلازما؟ احنا ما نقلناش اصلا كرات الدم الحمراء، ده احنا خدنا البلازما بس، فايه علاقه فصيله الدم بالموضوع؟ هقول لك عندك حق، بس انا حابب اوصلك بقى المعلومه دي على طرف الجلابيه كده. فصائل الدم يا اما A يا اما B يا اما AB يا اما O، وببساطه اللي فصيله دمه A عنده اجسام مضاده ضد اللي فصيله دمه B، واللي فصيله دمه B عنده اجسام مضاده ضد اللي فصيله دمه A، واللي فصيله دمه AB ما عندوش اجسام مضاده اصلا، واللي فصيله دمه O عنده اجسام مضاده ضد الايه وضد البي. وزي ما قلت لك قبل كده وفهمتك، الاجسام المضاده بتبقى عايمه في بحر البلازما، وبحر البلازما غدار. يعني لو احنا شلنا كرات الدم الحمراء بتاعه المتبرع، فالاجسام المضاده الموجوده في البلازما هتهاجم كرات الدم الحمراء بتاعه المتلقي وممكن تاذيه. ده غير ان في حاجه اسمها الار اتش فاكتور اللي ممكن تكون ار اتش بوزيتيف او نيجاتيف، وليله كبيره قوي سعادتك. فلو حابين نتكلم عن موضوع فصائل الدم ومين ينفع يتبرع لمين وازاي وامتى وايه الطريقه الامنه، ابعتوا لنا في الكومنتات واحنا نتكلم عنها. شفت بقى يا صديقي الموضوع مش بسيط ازاي؟ عشان كده قلت لك من البدايه مش هتلاقي زي بلازمتي حاجه نظيفه ومن الاخر. ها هتشتري ولا اقول لك مش بايع؟ صديقي المتعافي من كورونا، ما تتعافاش علينا والنبي، انت عديت وربنا كرمك، فما تبخلش على غيرك، وده يبقى بصورة تبرع مش بيع وشراء، لان اللي انت عايز تبيعه ده مش شطارتك ولا مجهود بذلته ولا هو كمان ضمان نجاة للي هيشتريه. اعتبره مساعدة بتعترف بيها بفضل الحياة عليك او انتمائك للبشرية او اثبات لادميتك. احكي لابنك انك كنت سبب من اسباب نجاة بني ادم وعدم كسرة قلب عيلة بيتهيألي مكسبها أكتر من 20,000 جنيه ولا إيه؟ لو عجبتك الحلقة اعمل لايك وشير، لو أنت على الفيسبوك، ولو أنت على اليوتيوب اعمل لايك وسبسكرايب.